السلام عليكم بنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اموركم مزيانه؟ كنتمنى ربي تكونوا كاملين بخير وعلى خير. اخباركم؟ كلشي مزيان. المهم البنات، فيديو ديال اليوم فيديو جديد ونهار جديد. بغيت نصور لكم البنات القفيطنات لان تطلبوا مني بزاف بزاف قفيطنات هكا ديال مناسبات خفيفة، ديال شي عراضه خفيفة، ديال شي سبوع، المهم شي داكشي خفيف غزال والثمن جد مناسب. بحال دابا هذا البنات اللي انا لابسه داير 250 درهم. المهم قبلوا على خصكم، انا يلاه جيت من البحر ضربت تدويشه خفيفة خفيفة وقلت علاش لا اللي ما نصور لكمش هذا الفيديو، ما حدي مازال ما تليتش، لان غير كيجيو الوليدات كنطلع معاهم، راكم عارفين دابا حنا غير في الدار ديال التخيام. اول قفيطين كيحمق في هذا الفيغو هذا البنات، كيف قلت لكم الطريقة ديال انكم باش تشريو راه ساهله مهله. اللي عجبتها شحال تصيفط ليا واتساب، الرقم اللي كنخلي لكم هنا ولا هنا. المهم مرحبا بكم. هادو البنات الفصاله ديالهم فصاله نقولوا فصاله قندوره، يعني taille standard، وكيحمقوا غزال غزال. وهادو الثمن ديالهم كيف قلت لكم راه 250 درهم. يلا كيف كتشوفوا البنات، اول موديل هو هذا فصاله قندوره كما كنقولوا، كيجي مع كاع les tailles، ال M، ال XL، double، يعني اي موديل باي taille بغيتي كتلبسها. والثوب راه ما نقول لكمش كريب فن. هانتوما والاسود كيبقى سيد الالوان. هذا قفطان البنات كتيفاتو واقفين كيحمق. هذه البنات جليجه بجليج البلدي، غزال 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 غزال. شوفوا كيفاش داير، نحاول نقرب لكم. هانتوما هادو طوالين، تقدري ديري لهم مجدول الا بغيتي. كلشي هادشي اللي كتشوفوا في هذا الفيديو هذا 250 درهم. هانتوما شوفوا لي الجمال كيفاش دايرين. هادو راه طوال البنات، هانتوما شفتوا. غادي نبرعكم البنات في القفيطنه، تعاود ما تمشي تكريه شريه. المهم هذه حتى هو فصاله قندوره، انا غنوريكم مزيان les détails ديالها. هاد ال marron اللي كيحمق، انا من عشاق هاد ال marron moutarde citronné. شوفوا هادو فصاله هكا، ولكن راه فنين كلشي. هادشي اللي في هاد الفيديو هاد القفيطنات 250 درهم. هانتوما marron مطروز بهاد الفيغ هذا. هانتوما عرفتي البنات هاد القفيطين في ال blanc cassé ماشي غير كيحمق، راه الاضاءة ما معاونانيش نهائيا. راه ما عنديش هنا لا ring light لا support لا trépied لا حتى شي حاجة، يعني كنصور غير بالنية وصافي. هذا كيحمق. كنتي نفيسة، كنتي عروسه، كنتي حاجة، كنتي من الناس اللي كيعجبهم blanc cassé واللون الانيق، كيحمق. 250 درهم. ايه 250 درهم. شوفي كيفاش داير مطروز بهاد ال turquoise البارد وال marron، جاي كيحمق. هانتي يا اختي شوفي هادو فيهم les tailles، كيجيو هكا كتيفات واقفين كيحمقوا، اللون فيهم فن. شوفوا شوفوا الطريزه كيفاش دايرة، شوف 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 فن، حمقني هذا. وطوالين هادو طويولين وديال الكريب. كيف قلت لكم انا هذا راه كبير عليا، انا غير كنوريكم الموديل وصافي. كاين هادو ديال الخلاله البنات اللي حماقيتو عليهم في العيد، جايباهم في اللوينات بزاف. عندي في ال bleu roi، bleu marine، الاحمر، الاخضر، ال blanc cassé، الكحل، كاينين في الالوان كامل. هذا citronné البنات جاي كيحمق. هانتوما هادو كيتلبسوا شي شوية قصيصرين، ولكن راه غاية في الجمال. فنين بزاف. غنحاول نصور لكم الالوان بزاف باش هكا يسهل عليكم الاختيار. هذا البنات راه موف، ما عرفتش كيف هكا بحال هكا موف، ماشي grenat، mauve. هذا حتى هو بالخلاله، تيجيو حتى هما قصاصرين فنين. هادو راه تخرجي بيهم، تقضي بهم شغالات، تستقبلي بهم ضيافك، ديري بهم اي حاجة. المهم كنعتذر لان كيف قلت لكم راه ما عنديش trépied، غير كنحاول اني نصور لكم موديلات وصافي. هادو راه كتعرفوهم مزيان كيفاش دايرين، كيجيو هكا جبليين standard في les tailles ديالهم. بالحق يعني الغليظة راه كنعطيها les tailles اللي كبيرة وضعيفه، كنحاول نعطيها طايات اللي هما صغار، لان الجبلية راكم عارفين ما كتحتاجش العبارات بزاف. غير خليكم معايا مازال جديد. وعاود رجعت لكم بهذا الموديل. هذا البنات كيحمق، عندي فيه بزاف الالوان، فيه ال vert او ال blanc cassé، الاحمر، الاخضر، المهم كاينين بزاف الالوان. جاي زوين بالجليج البلدي حتى هو غزال غزال غزال. عندك مناسبة معروضة، انت اللي عارضه، شنو ما كان زوين. وكيف قلت لكم راه تقدروا ديروا ليه الصمطه مجيدين اولا مضمه، كيجي كيحمق لان فعلا طويل، ماشي من دوك القفيطنات اللي قصارين بحال ديال الخلال. ها انتم شوفوا الطول طويل وهماوي، و250 درهم فقط. وفي الموديل ديال قفطان بندورة باقي عندي هاد الزيتي صراحة، حيت ما كاينش الاضاءة مزيان، الضوء الكاميرا ما عطاتوش حقه. غزال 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 غزال، هاد اللون فن كيحمق وكيرد على الوجه زوين بزاف. هذا في الزيتي البنات، الزيتي ومطروز في الموف، وهذا ال pistache جاي زوين حتى هو في صاله قندوره كما كتشوفوا. المهم غير قبلوا عليا اليوم في التصوير. ها نتوما في صاله كيفاش دايرة. وباقي هذا الموديل هذا في اللون الاحمر اللي ديال المناسبات، ديري شعكيه في الاحمر تصاوبي شعرك وهذا و les accessoires ناري البنات، الدمار الشامل. ها نتوما شوفوا الطريزه، شوفوا la finition كي دايرة، والثمن 250 درهم فقط. ها نتوما يعني la taille ما تخافوش، راه كيجي مع الغليظ الظريفة كلشي، غير هو كتقولي واش نتيا زعما تعطيني la taille ديالك ونعطيك القياس اللي والم، لان هذه هي اللبسه ديالو باش كيجي هكا متيسع. البنات راه مازال عندي بزاف ديال الالوان، غير هو ما بغيتش نصور لكم كلشي دقه واحدة باش ما يجيش الفيديو طويل. كل مرة غادي نحط لكم شي حاجة. دوزو عندي الانستغرام، راه كنكون تما متواجدة في ستوريات، تما كيجيني التصوير سهل من اليوتيوب، لان هكا خصك تصوري عاد ديري مونتاج تجمعيهم عاد باش انك تلوحيهم في اليوتيوب كياخذوا بزاف ديال الوقت. وهذا ما كاين. اللي عجباتها شي حاجة تصيفط لنا غير screen الواتساب اللي غنخلي لكم انا. ودابا البنات غادي نشارك معكم جوج لوينات اللي بقاو عندي في هذا الموديل ديال ال col officier اللي كيجي بحال هكا، كيجي انيق بزاف، يا تلبسيه بحال هكا يا طويل على هذا الشكل، وكيجي حتى هو زوين يعني اللي بغيتي. كلشي البنات كيف قلت لكم في هذا الفيديو هذا 250 درهم. هادو كيجيو طويولين حتى هما بالطريزه من هنا في الكميمات، كاين عندي في الازرق والكحل سيد الالوان. اللوينات الاخرين البنات راه ما بقاوش عندي. شوفوا الثوب كيفاش داير، ما كيلصق عليك ما حتى شي حاجة، مبرد خفيف ديال المناسبات، ديال دابا الناس كيبغيو يدوزو congé، كيكونوا مجموعين مع العائلة، كيبغيو هكا شي حاجة اللي تكون مريحه ومبرده ومرتاحه. كلشي 250 درهم، وكنفضلوا انا بهكا بال col كيجي هكا مستيلي وزوين. وهذا هو ال noir ديالها، شوفوا كيفاش كيجي حتى هو غزال غزال. كيف قلت لكم راه تقدروا تلبسوه هكا كيف ما تقدروا تسرحوا لل col ديالها. هذا الموديل هذا راه كان عجبكم بزاف بزاف في العيد الكبير، وها هو متوفر دابا في جوج ديال اللوينات. ومازال مستمرين في الموديل ديال الخلاله. هذا البنات من الالوان العزيزة عليا، كتجي انيقه. هذا الباج الترابي كيجي فن، مازال عندي في هذا، ومازال عندي في blanc cassé، ومازال عندي في الاحمر، مخدوم بهذاك ال turquoise وال rose ين انيقين وزوينين وفليطه كيف قلت لكم. الخلاله البنات راه كتكون حتى في الظهر، راه ماشي غير قدام. واخر لون في هذا الفيديو ديال اليوم هو هذا ال bleu roi في القنيدرات ديال الخلاله. هانتوما كيف قلت لكم راه الطرزه كتكون حتى من اللور، كيجيو ماشي غير انيقين، هادو راه ما كيديموداوش، كيجيو فنين غزالين كيحمقوا بزاف. البنات طلبوهم ليا في جلابه، ان شاء الله غير نرجع ان شاء الله من ال congé غادي نصاوبهم لكم حتى على شكل جليبات كيجي. ما تنساوش البنات كيف قلت لكم اللي عجباتها شي حاجة صيفط ليا غير screen الواتساب اللي كنخلي لكم هنا، ومرحبا بكم البنات. كيعجبوكم جليبات وكيعجبوكم القفيطات وكيعجبوكم les soldes اللي كندير لكم، ولكن ما كديروش ليا like، خصوصا البنات اللي كيصيفطوا ليا screen تيقول لك اختي عجبتنا هذه بغينا هذه وتصاوبي معنا وهذه، كنلقاها ما دايرهش like. علاش؟ ما كرهتش البنات ديروا ليا like، like راه ما غتخسروا عليه حتى شي حاجة، وانا راه ما كنتخلصش على ال like، ولا ال like كيساعد غير باش الفيديو يشوفوه الناس وحدين اخرين وما كينزلش الفيديو لتحت. هذا ما كاين البنات، يلا تهلاو في راسكم حتى الفيديو الجاي، bye bye.